مرحبا سيلا وسالي. اليوم رايحين على البونفاير. كنتوا رح تشوفوا الألعاب النارية؟ ايه. مبسوطين؟ ايه. يلا نشوف بابا. مرحبا، مثل ما وعدناكم هلا الفيديو راح يكون فيديو اسطوري. راح نروح هلا ونشوف شلون بيحتفلوا بهذا اليوم. بالنسبه لهم هذا يوم عظيم بكل اوروبا تقريبا، على حسب علمي ومعلوماتي يعني. هن خلصوا من حكم الكنائس والحكم الدكتاتوري، يمكن انا هيك بتوقع بهذا اليوم 5 نوفمبر. فهن كل سنه بيحتفلوا، بيشغلوا نار وبيشغلوا العاب ناريه. فنروح نشارك شوي، ننبسط ونصور لكم مقطع فيديو حلو كثير. لا تنسوا تشتركوا وتحطوا لنا لايك بالمقطع، واكتبوا لنا بالتعليقات شو بتحبوا الشغلات الجديده نصور لكم اياها ان شاء الله. طبعا هي الاجواء جوا الاحتفالات. شوفوا قديش في ناس على الدور. الدور واصل من هون للشام. المدينة كلها اللي ساكنين فيها ما شاء الله جايين يحضروا بهالمنطقة هاي. زحمة شيء مو طبيعي. بعد عناء طويل وانتظار بعد انتظار طويل جدا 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 بالدور انكسر ظهرنا، بس الحمد لله وصلنا. صفيان 4 دقائق بس، يعني شوف الحظ، 4 دقائق للالعاب الناريه. سيلا هاتي ايدك. يلا فوتوا. يلا تعالوا خلينا نورجيكم الأجواء أول بأول. حنضل معكم. سيلا روقتي انه فتي. سيلا هي نحن ما كان بدنا نفوت لأنه كثير عجقة، فسيلا ماما خلينا نفوت. يلا تعالوا. بسام شوفوا وين ماما. قالوا له فاير وورك من هون. دعاء تعالي من هون. الفاير وورك تعالي من هون. هاي سيلا.
يا سلام. العب. عوفت. هاي خلصنا العاب. يلا قولوا باي باي لرفقاتنا. قولي لهم باي باي. سيلا حلوة الألعاب نارية؟ وين سالي؟ وين سالي؟ سيلا خلصنا وانبسطنا وروقنا. نسأل الأولاد. اسألي الأولاد. انبسطتوا؟ ايه